السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله متابعي قناة أقصوصة، ورجعنا لكم في الموسم الدرامي الجديد اللي بنتكلم فيه عن أهم الأعمال والمسلسلات اليمنية اللي بتعرض هذا العام 2023. وكالعادة رغم التكتم الشديد على الأعمال، لكن في هذا الفيديو بنحاول نتكلم عن أهم آخر الأخبار اللي وصلتنا عن المسلسلات الجديدة حتى الآن. في البداية لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وايضا يمكنكم الانضمام الى قناتنا على التليجرام ليصلكم كل جديد، وايضا يمكنكم الانضمام الى مجموعتنا على الفيسبوك لمشاركتنا آراءكم ومقترحاتكم. بتلاقوا رابط قناتنا على التليجرام وعلى الفيسبوك في وصف الفيديو. مسلسل ماء الذهب، وهو المسلسل اللي تم تأجيله من العام الماضي بسبب عدم مقدرة أي جهة على شراء المسلسل، لأن أغلب القنوات كانت قد اشترت مسلسلاتها من جهات أخرى، ولأن تكلفة مسلسل ماء الذهب تكلفة كبيرة، فاعتذر الجميع عن شراء العمل. ولكن هذا العام هناك تنافس بين قناة يمن شباب وقناة المهرية على شراء حقوق المسلسل، وستكون الحقوق حصرية على إحدى هذه القنوات. المسلسل بطولة نبيل حزام ويحيى إبراهيم وعبد الله يحيى إبراهيم والكثير من النجوم، وسنتكلم عن تفاصيل مهمة لهذا المسلسل وبشكل أوسع في فيديو قادم بإذن الله. البيت في الأساس قديم مثل المتاحة. من؟ الله يمشي الليلة هذا على خير. شكله في شيء غلط. اللي حصل معي معاهم السبب فيه أنت. حسبنا الله ونعم الوكيل. احنا اتفقنا نخرج من القرية. لو تدري ايش حصل لي يا مكرم. ايش سويت عزة؟ كذا خليني حالي. مالك يا بنتي؟ بعد نجاح مسلسل تكتيك ومسلسل أبواب صنعاء، تستعد مؤسسة الإمام الهادي لعمل مسلسل جديد سيضم تشكيلة مختلطة من أبطال مسلسل تكتيك وأبطال مسلسل أبواب صنعاء، وهذه التوليفة أكيد بتكون لها بصمة قوية في المسلسل القادم، وهو من بطولة عبد الرحمن الجوبي وعبد الناصر العراسي وأسعد الكامل وقيس السماوي ومحمد ناصر ومعاذ البزاز، وبمشاركة النجم صالح المطري وغيرهم من النجوم. وستكون البطولة الرئيسية لشخصية مفاجئة سنتكلم عنها في الفيديوهات القادمة بإذن الله. مسلسل الكنز المفقود، وهو مسلسل أيضا تم تأجيله من العام الماضي إلى هذا العام بسبب عدم اكتمال التصوير، وهو المسلسل الأول في هذا العام لنجم الدراما اليمنية صلاح الوافي، ويشارك في البطولة عدد كبير من الممثلين منهم حسن الجماعي وسيف الوافي وزين العابدين أبلان وغيرهم الكثير. وسيعرض على قناة السعيدة، وتدور قصته في قرية من قرى اليمن، وسنتكلم عن قصة المسلسل ونكشف تفاصيل أخرى مهمة عن الكنز المفقود في الفيديو القادم بإذن الله. المنتج خالد المرولة اللي أنتج العام الماضي مسلسل أولاد المرحوم، يجهز حاليا لعمل مسلسل جديد واللي بيتم تصويره في مصر، ومن المحتمل أن يشارك في العمل نجم الكوميديا محمد قحطان إلى جانب سالي حمادة وحسن الجماعي ومجموعة من الممثلين. ولكن حتى الآن ما زال العمل في مرحلة اختيار الممثلين واستدعائهم، ومن المحتمل أن يخرج محمد قحطان إلى عمل فردي خاص فيه، وإذا تم تصوير العمل ستشتري حقوقه قناة المهرية، وسننشر كل التفاصيل بمجرد وصولها إلينا بإذن الله. المخرج محمد فاروق، هذا المخرج اللي وضع لمسة رهيبة في المسلسلات اليمنية من خلال إخراجه لمسلسل تكتيك، واحد من أكثر المسلسلات إعجابا لدى الجمهور في العام الماضي. يستعد هذا العام لعمل مسلسل جديد سيضم مجموعة من الممثلين الشباب الجديدين على الشاشة اليمنية، إضافة إلى مجموعة بسيطة من النجوم. وسيبدأ تصوير المسلسل خلال الأيام القادمة، وسيكون تصويره في حضرموت وسيئون. وسيقدم محمد فاروق فكرة جديدة لم يعتاد الجمهور اليمني على هذه الأفكار، لأنها شبيهة لأفكار القصص الأجنبية ولكنها بقالب وشكل يمني. سأتكلم عن قصة المسلسل وعن المشاركين فيه في فيديو قادم بإذن الله. مسلسل باب رزق هو المسلسل اللي يتم تصويره حاليا في الأردن،
وهو العمل اللي بيجمع صلاح الوافي مع فهد القرني بعد آخر عمل مشترك بينهما، واللي كان مسلسل همي همك بشخصية شوتر وعوض، وهو المسلسل الثاني لصلاح الوافي هذا العام. ويشاركوا في المسلسل مجموعة كبيرة من الممثلين اليمنيين مثل حسن الجماعي وسمير قحطان وشيماء محمد وغيرهم الكثير. ومن المحتمل أن ينضم إلى العمل الفنان عمر قاسم إذا تم الاتفاق بينهم. وهناك تفاصيل مهمة عن العمل سنتكلم عنها في فيديوهاتنا القادمة بإذن الله. بعد النجاح الملحوظ اللي حصل عليه مسلسل باقة ورد واللي عرض على قناة اليمن الفضائية وعلى أغلب القنوات الرسمية، تستعد مؤسسة الإذاعة والتلفزيون اليمنية لعمل مسلسل جديد سيعرض على القنوات الرسمية. ولكن حتى الآن لم يتم الاتفاق مع المخرج اللي بيشتغل هذا العمل بعد اعتذار المخرج مجاهد الآنسي عن إخراج المسلسل. ومن المتوقع أن يتم الاتفاق مع نبيل حزام ويحيى إبراهيم لأداء أدوار البطولة في هذا العمل. ومن المتوقع أن تشارك الكاتبة يسرى عباس في كتابة المسلسل، وأول ما يتم الاتفاق على كل المعلومات سيتم نشرها في القناة بإذن الله. مسلسل حافة نار، وهو المسلسل العدني الوحيد في هذه القائمة واللي بيعرض على قناة الغد المشرق، وسيضم مجموعة من شباب عدن المبدعين اللي للأمانة دائما يقدموا أداء ضخم ورهيب. وقد تم الاتفاق على النص والسيناريو، وتم الاتفاق مع المخرج والمصورين وأغلب طاقم التمثيل، ومن المفترض أن يبدأ التصوير خلال هذا الأسبوع. وسننشر بقية تفاصيل المسلسل في الفيديوهات القادمة بإذن الله. قناة حضرموت حتى الآن ما زالت لم تحدد إذا ما كانت تريد عمل مسلسل جديد أم لا، بعد إيقاف مسلسل عاصفة العام الماضي واللي تم عرض منه 10 حلقات وبعدها تم إيقافه لأسباب مجهولة حتى الآن. ومن المحتمل أن يعاد عرض مسلسل عاصفة من جديد هذا العام. هناك الكثير من الأخبار والمسلسلات اللي طلب مننا صناعها عدم نشرها إلى الآن حتى يتم الاتفاق النهائي وبدء التصوير، ولهذا ننوه أن هناك الكثير من المعلومات لم يتم نشرها في هذا الفيديو نزلا عند رغبة صناع العمل، ولكن سيتم نشرها قريبا بإذن الله في القناة. وفي هذا الفيديو عرضنا أبرز الأعمال اللي بتعرض هذا العام وبشكل مختصر، ونذكركم بأن أغلب أسماء المسلسلات اللي ذكرت في هذا الفيديو هي أسماء مبدئية للمسلسلات، وممكن أن يتم تغييرها حسب رؤية المخرجين وأبطال المسلسل. وهناك فيديوهات تفصيلية لكل مسلسل واللي بنكشف فيه عن القصص والمشاركين والقنوات والمخرجين بشكل تفصيلي أكبر. يمكنكم الانضمام إلى قناتنا على التليجرام ليصلكم كل جديد، وأيضا يمكنكم الانضمام إلى مجموعتنا على فيسبوك لمشاركتنا آرائكم ومقترحاتكم. تلاقوا روابط القنوات في الوصف. اكتبوا لنا آرائكم عن الفيديو في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ومشاركته في كل مكان. ونشوفكم في الفيديو القادم بإذن الله. في أمان الله.